سؤال هنا أستاذ خالد، يعني كيف يمكن لدول الخليج أن تواجه رابع أسطول بحري بالعالم وهو الأسطول الإيراني، وحتى وقف التهديد الحوثي في المضائق برأيك؟ الاسطول الرابع، يعني هل تقصدين ان ايران اسطول رابع نعم. اقوى بحريه يعني مثلا؟ نعم سيدي، وفق موقع لا، هي الدول العظمى موجوده يعني ما و... لا يعني هناك الدول العظمى وهناك اللي بعد. لا، ما علينا من الموضوع هذا، علينا من انه دول الخليج العربي داخل الخليج لديها قواتها الخاصة، قواتها البحرية لكل دولة. فوق هذا هناك تم تشكيل قوة بحرية أمنية، يعني بخلاف القوة البحرية لكل دولة. وسميت قوة الأمن البحري 81. نعم. ومقرها البحرين، وهي تم تفعيلها من تقريبا من 7 سنوات. منطقة الخليج ترى يعني لا يوجد فيها يعني تهديدات يعني جادة، ولكن هناك يعني مراقبة للوضع. نعم. ليسمحوا لي الأخوة والضيوف الكرام أن نختلف ولو نوعا ما. أعتقد أن هنالك تهديد، لهذا السبب يعني قيمة هذه الحلقة وحلقات أخرى، وكل العالم يتحدث عن التهديد الذي يحصل في منطقة الخليج. منطقة الخليج منطقة غير مضطربة، غير مستقرة، هنالك تهديدات أمنية وخصوصا في الأمن البحري. وأعتقد دول الخليج لا يمكنها لا بمفردها ولا هي مجتمعة أن تواجه هذا التهديد، وأيضا تعاونها لحد الآن لا يرقى لمواجهة هذا التهديد. سياسة الإقصاء وسياسة أنه نبعد الدول أيضا المنطقة وعدم الحوار معها هو ما أوصلنا لهذه الحالة. فلا بد من تغيير استراتيجيتنا بحيث أن نعمل على استتاب الأمن والاستقرار في المنطقة، وأيضا الحوار مع إيران، وهذا ما تقوم فيه الآن المملكة العربية السعودية وبعض دول الخليج، لأن إيران دولة جارة ولا يمكن مهما عملنا ومهما جبنا من أساطيل الذي تمتلي فيها الآن منطقة الخليج، وهنالك ازدحام لكثرة هذه الأساطيل البحرية من كل دول العالم، لم نستطع أن نحمي أمن الخليج. فلا بد من على دول المنطقة أن تتكفل بحماية أمن الخليج، وذلك من خلال الحوار وليس من خلال سياسة الإقصاء، بل الإشراك وتغيير النمط الذي كنا نمشي عليه في السابق، لأن هذا ما أوصلنا إلى المرحلة اللي احنا فيها.